ميامي ابراهيم الله يسعد ويا رب. انا اللي سعيد اليوم وانت بتشجعي السعوديه ان شاء الله. انا اكيد بشجع السعوديه والمغرب، بلدي المغرب وبلدي الثاني السعوديه. والله عاد عاد اذا ربحوا ترى ما حزعل انكم تسهلون معنا. لا انا بقول لك حاجه مهمه. سم. المغرب والسعودية عينان في راس. أكيد. والمغرب حبايبنا، وأنا أحب الرجاء وأحب الوداد وأحب الرباط وأحب كل ما في المغرب. الله، أنا سكنت في أنفا بلاد، أنا سكنت ما شاء الله أغادير ما شاء الله. المغرب أنا أحبها، وأنا خالتي أوكي. بتحب المغرب كثير. الله يسعدك. وبنروح كل سنة شهر شهرين ما شاء الله. المغرب بلد الحب، بلد الوئام، هذا الشعب الطيب. اليوم احنا ما فيش خاسر، احنا لو فزنا ايوه طبعا احنا اخوان، لكن احنا اذا فزنا حتباركوا لنا اكيد. واذا